النهارده هنتكلم عن رؤية الأسنان في المنام. هل شُفت في منامك إن أنت الأسنان كلها وقعت؟ طب هل الأسنان وقعت على الأرض والّا وقعت في إيدك؟ لإن دي بتقول حاجة حلوة ودي بتقول حاجة مش لطيفة. لو الأسنان وقعت في إيدك أو وقعت على الأرض أو سِنّة واحدة أو جميع أسنانك أو إن أنت تشوف إن في دم ظهر مع ظهور إن الأسنان تُقع، دي ليها دلالة أخرى. أو إن أنت تشوف أصلًا الأسنان قدّامك أو إن أنت بتغسل أسنانك معناها إيه، أو إن الأسنان مسوّسة. طبعًا في رؤى محمودة وفي رؤى غير محمودة. لمّا تشوف إن الأسنان وقعت في إيدك ده معناها أموال جاية لك. طب لو شُفنا إن الأسنان وقعت على الأرض، الأسنان الأمامية ولكن يعني طلع مكانها أسنان جديدة، ده معناه إن أنت هتفقد بعض الأصدقاء ولكن في تعويض جاي لك، يعني ممكن يحصل بينكم مشكلة ولكن ربنا يعوّضك بأصدقاء تانيين. الأسنان بتمثل الأهل والأقارب، لو حد شاف إن الأسنان كده بتخبط في بعض ده معناه نزاع مع الأسرة. أمّا اللي يشوف إن الأسنان سقطت على الأرض ده من الرؤى الغير محمودة، اللي بنقول للشخص لو شُفتها ما تفسّرهاش، لإن وقوع الأسنان على الأرض فقدان أشخاص من العائلة. لكن لو حد شاف إن أسنانه أصلًا واقعة، بَص كده لقاها، ده معناها أموال جاية لك من ميراث بعد وقف، يعني في مشكلة حصلت ولكن في أموال جاية لك كانت من ميراث. غسل الأسنان معناها إصلاح للعلاقة بيني وبين أهلي. أمّا الأسنان المسوّسة ده معناها مشاكل يعني صعب حلّها شوية. طبعًا زي ما بنقول إن إحنا يعني رؤية الأسنان مش كلّها حلو، مش كلّها مش لطيفة، ولكن قولوا لنا أنتم شُفتوا رؤية الأسنان وهنقول لكم دلالات وتفسير هذا المنام في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.